مسلسل الخزانة عمل كوميدي بفكرة خارج الصندوق، قصة من كتابة شمسو ديزاد جوكر وإخراج ياسين محفوظ. المخرج هذا أول خطرة نسمع به باش نكون صريح معكم، mais السيد الله يبارك عنده vision. بطولة مينا الشطر وشمسو ديزاد جوكر. راح نتبعوا قصة تاع واحد الخياطة اسمها فيفي. الخياطة هذه تخدم اونلاين، واحد المرات تجيها livraison تاع واحد la cliente باش توصلها لها. من بعد تبدا القصة من تم تمشي ونبداو نكتشفوا الاحداث تاع المسلسل هذا. من بعد تظهر هذيك la cliente ماهيش مجرد cliente، juste وراها قصه، والقصه هذه تبدا من الخزانه، والخزانه هذه تجمع بين عالمين مختلفين، هي بوابه بين العالمين هادو. في قادم الحلقات ان شاء الله راح نكتشفوهم. bon، العالم الاول déjà عرفناه، العالم الثاني مازال ما بانش، ولتم بداو التساؤلات وبدا يظهر الجانب الغامض تاع المسلسل. انطباعي على الحلقة الاولى كان عادي، ما راحش نقول لكم ضحكت بزاف، وفي نفس الوقت ما راحش نقول لكم حسيت بالملل. ال rythme كما قلت لكم كان normal، mais حاسس باللي la série هذه مخبيه امور بزاف نكتشفوها في قادم الحلقات. اش راح نقول لكم، انا شفت الحلقة الاولى، انطباعي كما قلت لكم كان عادي. انتم اعطيونا رايكم على المسلسل هذا، واذا حابين نحكي على مسلسل اخر خليونا هذا الشيء في التعليقات. peace عليكم.